السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. غنشارك معكم اليوم الدجاج محمر ومعمر بالشعريه ديال الروز بواحد الطريقه اللي سهله ومبسطه. غندير له واحد التتبيله لذيذه، غنحطوه في الفران مره واحده وغادي نتهناو. وغادا نرافق معاه الدغميره غير بالبصله الخضاريه وبديك القشيوشات ديال الدجاج بطريقه اللي سهله ومبسطه. كيجي واحد الدجاج اللي محمر، كيجي الدجاج فتي. ما نعاودش لكم واحد المذاق اللي لذيذ، غير جربوا وردوا عليه الخبار. بسم الله. المقادير وطريقه التحضير. لا عجبكم فيديو ما تنساوش لايك والاشتراك في القناه باش توصلوا بجديد الوصفات. على بركه الله. بالنسبه للتتبيله ديال 3 ديال الدجاجات، عندي 6 ديال الفصوص ديال الثوم محكوكين، عندي 2 معالق كبار ديال الموطارد، ملعقة كبيرة ديال الهريسة، 2 معالق كبار ديال توابل الدجاج، ملعقة صغيرة ديال مسحوق البصل اللي كيبقى اختياري، ملعقة كبيرة ديال الزنجبيل، ملعقة كبيرة ديال الكركم أو الخرقوم بلدي، ملعقة صغيرة ديال الإبزار أو فلفل الأسود، واحد الملعقة كبيرة ديال السمن، 2 معالق كبار ديال القزبر والمعدنوس، 2 ضماد ديال الزعفران تقدر تستبدلوهم بالزعفران الطبيعي، نصف كأس من عصير الحامض. نضيف واحد نصف كاس ديال الماء، نقدروا نضيفوا حتى نصف حامضه مصيره قطعوها مربعات صغيره ونضيفوها للتتبيله. عندي الدجاج من وزن 2 كيلو في كل وحده، اللي غسلته مزيان بالملح بالحامض، شللته وسقطرته. الا كنا غنديروا لهاد التتبيله للدجاج في نفس اليوم، ضروري يكون الدجاج بايت، يكون من البارح نغسلوه مزيان بالملح والحامض، نشلوه ونخلوه في الثلاجه حتى يتسقطر. اليوم الثاني نديروا له تتبيله. انا غندير التتبيله اليوم ونخليه اليوم الثاني غادي باش نطيبه باش يجي بنين ويجي داك الدجاج شارب ديك العطريه وديك التتبيله. نحطو الدجاج في سلوفان او بلاستيك غذائي، نحطو في الثلاجه ليله كامله باش يشرب ليا هذيك التتبيله. في اليوم الثاني كناخذ الدجاج اللي كنجبدو من الثلاجه، فكنلقاوه شارب لينا ديك التتبيله كما كتشوفوا معايا. حيدت واحد الكميه ديال التتبيله غادي نديرها في هذيك الدغميره اللي غنديرها بالبصله وبالقشيوشات ديال الدجاج. التتبيله المتبقيه ضفت ليها 250 غرام ديال الشعريه ديال الروز اللي درتها في الماء المغلي لمده ديال 10 دقائق، من بعد صفيتها وقطعتها وكنديرها في ديك التتبيله المتبقيه. كنضيف عليها تقريبا واحد 2 معالق ديال القزبر والمعدنوس، نقدروا نضيفوا حتى الزيتون مقطع، نقدروا نزيدوا الفطر، نقدروا نزيدوا الكبده مربعات صغيره، نقدروا نزيدوا الكفته، نديروها نشحروا غير شويه ديال الملح وشويه البزار ونضيفوها لهاد الحشوه. كيبقى لكم الاختيار. انا درت واحد الحشوه اللي هي اقتصاديه غير بديك التتبيله ديال الدجاج وشويه ديال القزبر والمعدنوس والشعريه ديال الروز. ونبداو نديروا الحشوه للدجاج. الحشوه ديال الشعريه قسمتها على 3 باش يجيني واحد الكميات اللي هما متساويه بالنسبه للدجاج. عمرت الدجاج ومن بعد غناخذ واحد الكيغدون هما باش كنسد الدجاج على هذا الشكل. في هذه الاثناء شعلت على الفران لتحت والفوق على درجه الحراره متوسطه. خديت لاطه ديال الفرن اللي كندير لها اول حاجه بابي كويسون او ورق الزبده. كنحط الدجاج ديالي على هذا الشكل، لان الدجاج عندي انا بايت في التتبيله ليله كامله غيطيب مزيان. الا كنا عندنا الدجاج درنا له تتبيله في نفس النهار، نحطوا الدجاج على الصدر ديالو باش داك المرق كامل ينزل على الصدر ويطيب لنا مزيان. الا كان التتبيله الليل كامل راه دغيا غادي يطيب. نحاولوا اننا نغلفوا الدجاج ديالنا مزيان لانه غادي يطيب غير في داك البخار اللي لداخل. درت بابي كويسون، عاود درت بابي كويسون واحد اخر من الفوق، درت بابي الومنيوم وكنغلف الدجاج ديالي بواحد الشكل اللي هو جيد. نحاولوا اننا نغلفوا الدجاج ديالنا مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. نحطوا الطاوه ديال الدجاج في الفران، بعد ساعه ونص نجبدوا الدجاج ديالنا نشوفوا واش طاب ولا مازال. في الاثناء نحضروا الدغميره اللي غنديروها غير بديك القشوشه ديال الدجاج وغنديروها بالبصله الخضاريه. ندير واحد الكميه ديال البصله، كل ما بغينا الدغميره كثيره كل ما غادا نكثروا البصله. تقريبا عندي واحد 2 كيلو ديال البصله الخضاريه. غادا نضيف عليها هذيك التتبيله اللي كنا درنا للدجاج. الا ما كانش عندنا التتبيله وبغينا نحضروا هاد الدغميره بوحدها، غندير نفس التوابل اللي كنا درنا للدجاج نديرهم في البصيله مباشره. عندي واحد الملعقه ديال توابل الدجاج، غندير واحد الملعقه كبيره. نضيف واحد نصف كأس من زيت الزيتون او زيت المائده. من بعد غادي نضيف دوك القشيوشات اللي كنت حيدتهم من الدجاج، من دوك 3 دجاجات الكبده ودوك العنيقات اللي غسلتهم مزيان بالملحه وبالحامض، خليتهم مرقدين تقريبا واحد ربع ساعه في الملحه والحامض. من بعد شللتهم واستقطرتهم وكنضيفهم لديك البصيله
وداك التوابل ديال الدجاج وداك نصف كاس ديال زيت الزيتون. كنخلط المكونات كلها وكنديرهم على نار هادئه حتى كتذوب لي ديك البصيله ونتلاقاو. بعد ما نزلت ليا البصيله غنعلي في النار في هذا الاثناء هذا. ناخذ واحد الملعقه خشبيه مع التحريك المستمر نبقاو نحركوا في ديك البصيله حتى تدغمر لينا مزيان. كنسرع الفيديوهات ولكن راه كنعطي جميع التفاصيل غير باش ما يجيش الفيديو طويل وما يجيش ممل. اذا هذه هي التدغميره ديالنا، ها هي واجده. حليت الفران في هذا الاثناء كما كتشوفوا معايا داك الدجاج طالق داك المرق ديالو. ضروري تكون لاطه اللي مجموعه من الجوانب، ما نديروش لاطه اللي مسطحه لان من بعد داك الدجاج كله كيطلق داك المرق. بعد ساعه ونص جبدت اللاطه ديالي من الفران، حيت بابي الومنيوم، غنحيد بابي كويسون نشوف الدجاج واش طايب ولا مازال. بعد ما حيدت ورق الزبده او بابي كويسون ولقيت الدجاج انه طايب مزيان خاصو غير يتحمر، خديت شويه ديال الزبده مع شويه ديال الهريسه. بالنسبه لهاد التتبيله المتبقيه غناخذ منه واحد شويه نخلطو مع الزبده والهريسه كيعطينا واحد اللون اللي هو زوين. وبالنسبه لذاك المرق المتبقي نقدروا نحيدوه ونطيبوا به الرز ونقدروا نخلوه حتى يشرب في الفران، كيبقى لكم الاختيار. بعد ما كنخلط ديك الزبده مع الهريسه بواحد الشكل اللي هو جيد، درت معهم واحد شويه ديال داك المرق ديال الدجاج وكنبدا ندهن بالدجاج ديالي، ندهن واحد الشكل اللي هو جيد. ندخل الدجاج يتحمر ياخذ داك اللون الذهبي الجميل ونخرجو. بالنسبه للدجاج الا لقينا تحمر لينا في الوسط بزاف وخفناه لا يتحرق لينا، ناخذ واحد شويه ديال بابي كويسو او ورق الزبده ونحطوه في الوسط باش الدجاج يكمل التحمار ديالو في الجوانب وما يتحرقش لينا الدجاج في الوسط. كنخرج الدجاج ديالي كيف ما قلت لكم. الا لقينا الدجاج ديالنا تحمر في الوسط بزاف وخفنا لا يتحرق لينا، خديت هاد ورق الزبده او بابي كويسو ودرته في الوسط باش الدجاج يكمل التحمار ديالو في الجوانب بلا ما يتحرق ليا في الوسط. في نفس الوقت كيجينا واحد اللون اللي هو موحد، كيجي واحد اللون ذهبي اللي هو زوين بزاف. اذا هذا هو الدجاج ديالي بعد ما خرجته من الفران، دجاج محمر معمر بالشعريه ديال الروز بطريقه اللي سهله ومبسطه، وصدقوني انه كيجي لذيذ بزاف. غير جربوه راه ما غادرش تندموا. خديت واحد الصحن ديال التقديم اللي خديت فيه الخس، غسلت الخس مزيان وهرسته في الوسط باش يجيني مقاد مع الطبيسيل. وخديت واحد الكميه ديال الخس اللي قطعتها رقيق ودرتها في الوسط، وكنبدا نقاد في الدجاج ديالي على هذا الشكل. قديت الدجاج ديالي على هذا الشكل ودرت ديك الدغميره في الجبيبنات هكا. بالنسبه للتزيين درت شحال شويه ديال اللوز اللي درته في الماء المغلي، قشرته وقليته حتى هو غادا نكمل به التزيين. خديت شويه ديال الزيتون الاخضر اللي غير غسلته ودرت فيه واحد شويه ديال الدغميره، دهنته هكا بشويه ديال الدغميره وحطيته في الوسط. وواحد القطع طبعا بالنسبه للدجاج لان كيمشي معاه الحامض، خديت واحد الحامض مصير اللي قاديته على هذا الشكل بالفوق. كندير واحد الرشه ديال اللوز من الفوق. طبعا بالنسبه للوز كيبقى اختياري، نقدر نديرو حتى الاناناس، قطع ديال الاناناس نزينو بهم من الفوق. طبعا التزيين اللي كيبقى على حسب الذوق وعلى حسب الرغبه. هذا هو الطبق ديال اليوم، دجاج محمر ومتدغمر بالشعريه ديال الرز، بطريقه اللي سهله ومبسطه. كيجي واحد الدجاج اللي لذيذ بزاف، كيجي الدجاج ديالو لفتي. غير جربوا راه ما غاديش تندموا. وصلنا لنهايه الفيديو. الا عجبكم ما تنساوش لايك والاشتراك في القناه باش توصلوا بجديد الوصفات. كنرحب بكم مره ثانيه في مطبخ رشيده حازم. شكرا لحسن المتابعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، في رعايه الله.